زوج هذه من الطريق تطلع لمنطقة النشاطات، ومن تدي للسوق القديم. الجهة هذه هذا المدخل الخلفي، المدخل الخلفي للبيت. هذا شارع ثانوي. هنا الدخلة تاع الدار، هذا السلوم اللي يطلع الفوق. هذه صالة، صالة كبيرة، هذه صالة كبيرة تطلع هنا مع السلوم. هذا السلوم هذا هو يطلع la terrasse. هذا هنا hall ولا فرندا، فرندا هنا الدخلة. هذا douche و WC. هذا ال couloir هنا. ما شعلتلناش الضوء بكر. مش عارف عارف يعني ما تصورنيش بقى. ما نصوركش هي. هذا هنا hall، هذه هنا الكوزينة. وين هو الغاز؟ تقول ما كانش الغاز في الكوزينة. غاز ما كاينش في الكوزينة، كاين. اه كاين. يعني غاز كاين. هذا قلنا hall، هذه chambre، هذه chambre deuxième، وهذه chambre troisième. تبان ليه الكوزينة، ال couloir اللي جابنا منه، ال hall. هذه ال chambre عندها أو عندها هنا بالكون متسع تقريبا، حوش صغير، ها حوش صغير. قلنا هذا المدخل الخلفي للسكن، وهذا هنا هذا الباب يدي الكراجات، هاو سدو كي كيرا الكراجات سدو. زوج كراجات عندهم 8 في 4، 8 في 4، درك نصوروهم من هي. الطابق الأول ها هي هذا الفرندا اللي خرجنا لها، وهنا طلعوا ثاني. هنا كاين تواليت، وهنا طلعوا درك la terrasse، la terrasse. هذه هي la terrasse. شتي تتكمل البني، شتي تخليها كيما راه.